والله فرطنا في زوج نقاط صحيح، لكن زاد الاخطاء التحكيميه اثرت. توا كنت شكون نشوفوا في الهدف، معناتها هدف نتاع النادي الافريقي، تسلل واضح. مرة اخرى انا ظهر لي من العام وقاعدين نتعرضوا المظالم، والدليل انه فما قرارات معناتها اتخذت على ارضية الملعب ومن بعد تم معناتها تفنيدها والغائها من الرابطه. donc اليوم خطا، المباريات هذه تلعب على des détails، معناتها جزئيات صغيره، جزئية كلفتنا زوز نقاط. وين ماشي؟ مرة اخرى معناتها النادي الرياضي الصفاقسي كما قلت في عديد المباريات، واليوم معناتها تاثير مباشر، معناتها تاثير مباشر على نتيجة المباراة، هدف تسلل يحتسب. على كل الحمد لله نتحملوا مسؤولياتنا، قدر الله ما شاء فعل. حبينا نفوزوا في المباراة، صاروا حاجات خاصة إصابة الطرابلسي اللي افقدتنا شوية touche technique على مستوى وسط الميدان. كيف كيف الحلول على الدكه، on était obligé باش نخرجوا لاعب اجنبي باش نجموا ندخلوا مهاجم اجنبي باش يعطي اكثر fraîcheur للخط الامامي. معناتها كنا bien en place. تعرف فما des moments forts ديما و des moments faibles، فما استحقاق نتاع منافس اللي ضغط عالي، كنا bien équilibrés، ما شفناش فرص واضحه، كره واحدة في الشوط الاولاني على القائم ومخالفه صار فيها معناتها اللي شفتوه توا، معناتها اللي هي تسلل، معناتها كان واضح، نقطة استفهام. Coach، par rapport صفر في الدقيقة 37 ثانية. هاي كرة القدم في تونس. هذا سي هيثم قيرات.